شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم مصطفى. اليوم عندنا فيديو جديد ب Clash Royale. اليوم جايب لكم تشكيلة خرافية تتكون من جيش الهياكل العظمية، بيكا عملاق، ساحرة، prince ابو القنابل، اسهم، برميل، goblin والمراية. اسف شباب، العفو، مريض اليوم والله شوية. بتفيد بال arena 6 وال arena 5. انت الهجمة، نقول يا الله. طلع لنا خصم 7، نقول يا الله شباب ونبدأ الهجمة. آسف، دقيقة شباب، ننزل الساحرة. جت عدلة شباب، ننزل الساحرة اللخ. اكون ما عنده fireball لان يدمرني اذا عنده fireball شباب. راح الخنزير، راح حق اضرب ضربة واحدة، هذا زين والله. خلنا نضربه بسهام، هذا ضوجنا. حركة مضبوطة بكانها شباب. بس هذا طار البرج شباب، قولوا راح البرج. شوف التشكيلة الخرافية، باوع ساحرتين ما حد يقدر يلهي شباب. نزل جيش هياكل عظمية حتى تلاص عليه شباب، اللاصت هاي راح البرج، نضحك له. شلون شباب؟ باع الهجمة شلون خنفشارية، ها هي راحت، نقول له شكرا. شفتوا بعينكم شباب تشكيلة خنفشارية، اصلا ما له حق يتنفس. شوفوا شباب طبعا شلون تشكيلة ما حد يقدر لها، كل شي بيها، كل شي بيها مضاد. هجمة اللي عيونكم شباب. خلنا نبدا بالكت تعطوني ساحرة ومراية اول شي حتى نفس هسه. مضبوط. هسه نبدا يا الله، نقول خليك من الاكسير كمان، نذب الجندي الاول الساحرة. غلط شباب، هاي غلط، غلط هو هيك سوى. مثل هسه نذب له برميل الجوبلين هنا بعد ما يلحق. هاد يسوي شباب؟ هذا كل عقله يريد ياخذه، يعني هذا ما يقدر ياخذه البرج. بس راح نسحله شباب، نذب له، سحلنا شباب باختصار. اي شي يذبلنا بعد ماكو. هاي شباب انسحل مثل ما تشوفون، راح تدمر، ما يقدر شباب. يعني شلون اقول لكم؟ هسه نزل له بيك هنا، بس كل عقل هذا يريد يدمر بيتي ما تتاك. شباب هذا انسحل، هاي هذا تدمر. نزل ساحرة، برميل الجوبلين هذا انتهى. يا شباب هذا راح مع الأفس. هاي اندمر هذا، نضحك عليه. شفتوا شباب؟ تشوفون تشكيلة خنفشارية. هاي شوف التشكيلة وصلتني، كنت arena 4، فولد صاحبي من وصلت arena 5 طاني هاي التشكيلة. ف عشان تشوفون ال level مالتي، كان level مالتي من 5 إلى 7 رفعني، لقيت مو تشكيلة قوية شباب. شوف الجنود مالتي، فاتح تقريبا مو كل الجنود، وإنما هواي جنود فاتح. تشوفون الجنود، هياكي، روح النار، المنطلق، الغيلان، ال minion، كائنات، الأمير، البارون الهاون، بيكا، شاهد القبر، بربري، جذر الدولمة، فالكيري، فارسة، عملاق، ساحر، fireball، inferno، ابو القنابل، جامع الاكسير، الصاروخ، كوخ البربري، مسرع، تنين صغير، تجميد، بالون سم، هيجي بالون سم، وال golem، وال air defense القوس والبرق. هذين الجنود الباقي لي افتحهن. اتمنى شباب الفيديو عجبكم، اتمنى تدعموني بال like والاشتراك والتعليق، والى اللقاء وشكرا.